البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالكم لو في ميزون. الوصفه ديال اليوم غتكون عباره على واحد لو كيك اللي ساهل جدا، يعني على حساب بالنسبه للكوتي ولا الوليدات. غير هو اللي فيه يعني مختلف شويه انه ما فيهش البيض وما فيهش الحليب كذلك، يعني بالنسبه للكيك نفسه ما فيهش الحليب، وانا غنزيد واحد الكريمه الفوق فيها شويه ديال الحليب. ولكن الكيك ما فيهش هو ما فيهش البيض، بناء على الطلب ديال واحد المتتبعه اللي عزيزه عليا بزاف، كنقدم لها تحيه. فهي طلبات مني كيك اللي ما فيهش البيض، وانا دابا لبيت ليها الطلب ديالها. هذا الكيك هذا كيجي خفيف بزاف، يعني ما تقولوش انه ما فيهش البيض ولا ما فيهش الحليب، راه ما غيجيش زوين، كيجي رائع. وديك الكريمه اللي غنديرو فوق منه حتى هي كتجي بنينه. ودابا غنبقاو مع المقادير ومع الطريقه، خليكم معايا. فلهاد الكيك هذا غنحتاجو 270 غرام ديال الدقيق اللي درنا فيه واحد القبيصه ديال الملحه، 250 غرام ديال السكر سنيده، 30 غرام ديال الكاكاو المر، 120 غرام ديال الزيت نباتيه، 2 معالق صغار ديال بيكربونات الصوديوم. بيكربونات الصودا راه متواجدين يعني في الصيدليات. عندنا هنا 2 اكياس ديال السكر فانيلا، وعندي 2 معالق كبار ديال الخل الابيض، وعندنا 360 غرام ديال الماء ساخن. فهادو هما المكونات ديال الكيك، راه مكونات يعني اللي باينين. ودابا غنبقاو مع الطريقه. فاول خطوه غناخذوا هكا بول ديالنا، فما نستعملوش لا طراب كهربائي لا والو، فقط طراب اليدوي. خدينا بول درنا فيه الدقيق، يعني غنديروا المواد الناشفه كلهم. غنزيدوا السكر، غنزيدوا البيكربونات، سكر فانيلا والكاكاو، ونحركوا هادشي كامل حتى كيمتزج لينا المواد الناشفه كلهم مزيان. بطبيعه الحال كلشي يكون مغربل، خصوصا يعني الكاكاو الا ما تغربلش فكيبقاو دوك الكويرات ديالو. ودابا غنزيدوا السوائل. فالطريقه ديالته سهله جدا، يعني 5 دقائق هو وجد معكم. والماء، والخل، ونحركوا الخليط ديالنا مزيان حتى كيمتزج باش ما يبقاوش لينا دوك الكويرات. انا جبت مول هكا ديال الدجاج، دهنته بشويه الزبده. ودابا غنخوي فيه الكيك ديالي. هو القوام ديالو كيجي شويه جاري على الكيك العادي. وغندخلوه دابا للفرن على 180 درجه، غير لتحت فقط، غنشعلوا ليه غير لتحت، ونتلاقاو من بعد من مورا ما يطيب لينا الكيك. دابا غندوزو للسيرو اللي غنسقيو به الكيك ديالنا. فهاد السيرو هذا اختياري، انا هنا غندير فيه الحليب ونوتيلا. فانتوما مثلا تقدروا ديروا الحليب والقهوه، اولا غير مشروب القهوه، يعني الماء سخون مع شويه ديال السكر مع قهوه سريعه الذوبان. يعني كيبقى لكم اختيار شنو كيعجبكم، يعني باش كيعجبكم تسقيو الكيك ديالكم. ولكن هذا ديال نوتيلا الصراحه كيجي بنين، كيعطي واحد المذاق رائع. فانا عندي هنا كاس كبير ديال الحليب سخون، غندير فيه معلقه كبيره ديال نوتيلا اللي غندوبها فيه.
فدابا غنحضر الكريمه اللي غتجي فوق الكيك ديالي. هاد الكريمه هادي نتوما تقدروا ديروا اي حاجه، يعني مثلا ديروا غير دانيت على الوجه ديالها، اولا تذوب واحد شويه ديال الشوكولاته اللي عندكم في الدار كتزيدوا معاه ياغورت كيجي زوين حتى هو، فليكم الاختيار. ولكن هاد الكريمه هادي يعني كوصفه فهي رائعه، كتجي بنينه مع هاد الكيك. فهاد الكريمه هادي غنحتاجو 100 غرام ديال السكر سنيده، 80 غرام ديال المايزينا، عندنا هنا 30 غرام ديال الكاكاو، وجوج كيسان ديال الحليب، جوج كيسان هكذا كبار الحليب، ومعلقه كبيره ديال الزبده. فهادو هما المكونات اللي غنحتاجو. دابا غنخلطوا المكونات كلها من غير الزبده، هي اللي غنخليوها حتى الاخر. الخليط ديالنا هو دابا واجد، غنديروه فوق نار مهيله، يعني ما تكونش العافيه مجهده بزاف، وغنخليوه حتى كيختار لينا، يعني حتى كيولي عاقد شويه، عنده القوام ديال الكريمه بحال كريم باتيسير. وديك الساعه غنزيدوا عليه معلقه ديال الزبده وغنخليوه يبرد شويه. فالكيكه ديالنا من بعد ما خرجت من الفران طابت، فغناخذوا هكا عود وغنتقبوها كلها باش كتشرب لينا هذاك السقوه مزيان. وغناخذوا داك الحليب نوتيلا ونسقيوها هكا. يعني على حسب الدرجه كيفاش كتبغيو نتوما الكيك، واش يكون مسقي مزيان ولا غير شويه. غنخليوها تقريبا واحد 10 دقائق تشرب هذا الحليب مزيان، عاد من بعد غنتلاقاو باش نديروا ليها الكريمه ديالها. فمن بعد ما الكيكه ديالنا شربات، دابا غنجيو للمرحله ديال الكريمه. غنخويو على هذيك الكريمه بالوجه ديالها، وغندخلوها دابا للفران، عفوا الثلاجه. غندخلوها للثلاجه وغنخليوها حتى كتشد في راسها مزيان، عاد من بعد نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالها. من بعد ما الكريمه ديالنا بردات هي والكيك ديالنا، فكتزينوها باي حاجه عندكم. انا هنا كان عندي فيرميسيل ديال الشوكولات، غنزينها به من الفوق. لا عندكم مثلا شويه د اللوز اولا يعني اي حاجه متوفره عندكم كتزينوها، اولا خطوطه بالشوكولات، غير شويه الشوكولات كتذوبو حتى هو كيجي زوين في المنظر ديالو، كتزينوه هكا من الفوق. الصراحه يعني ما ترددوش انكم تجربوا هذا الكيك، راه ساهل كما شفتوا وكيجي بنين وكذلك اقتصادي. انا دابا غنكمل لها التزيين ونقطع واحد المورسو باش تشوفوا الشكل ديالها من الداخل. الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا ها هو من بعد ما قطعت مورسو منه. صراحه كيجي بنين، يعني ما ترددوش انكم تجربوه، كيجي هشيش بزاف. هانتوما نوريكم في التقطاع ديالو كيفاش كيجي، فالصراحه كيجي رائع. كنتمنى ان شاء الله انكم تجربوه. فمن بعد ما سالينا الوصفه ديال اليوم اللي كانت خفيفه ظريفه، فانا حابه انني نطرح عليكم واحد الفكره جديده في الفيديوهات ديالي اللي غتكون سميتها اشنو السر ديالك. فالفكره هي ان في نهايه كل فيديو انا غنطلب منكم يعني غنطرح عليكم واحد السؤال سميتو اشنو السر ديالك. يعني كل مره غنطلب السر ديالكم في شي وصفه معينه اولا يعني اي وصفه سواء مغربيه اولا غير مغربيه، وانتم بطبيعه الحال كنتمنى انكم تجاوبوا معايا وتجاوبوني في التعليقات، وهكذا غتكون الافاده عامه. انا بطبيعه الحال غنستافد معكم، لان تبارك الله عليكم كل وحده فيكم عندها خبره ديالها وعندها اسرار ديالها في المطبخ. وكذلك في بدايه الفيديو المقبل انا غنعطيكم السر ديالي على السؤال اللي فات. كنتمنى انكم تدعموني في هذه الفكره هذه وتجاوبوا معايا وقولوا لي اشنو رايكم فيها. فبالنسبه للسؤال ديال اليوم، اول سؤال غيكون معنا اللي غنجاوب عليه انا شخصيا الفيديو الماجي، ولكن نتوما غتجاوبوني في التعليق بطبيعه الحال. فالسؤال ديالي اليوم هو اشنو السر ديالك
في لاباط بغيزي، يعني العجينه المكسره اللي كنستعملو في لي كيش، وكاين البعض اللي كيستعملها في لي طارط، ولكن هي نورمالمون ديال لي كيش. فانا كما شرحت لكم في واحد الفيديو سابق، فمن الاحسن ان لي طارط كنديروا لهم با سكري، يعني هي مخالفه شويه على لاباط بغيزي. فمتتبعاتي الكريمات، قولوا لي شنو السر ديالكم في لاباط بغيزي ديالكم باش كتجيكم هشيشه وكتجيكم يعني بنينه ومرقه واللون ديالها ذهبي. فما تبخلوش عليا بالافكار ديالكم وبالاسرار ديالكم، وانا ان شاء الله غنعطيكم السر ديالي في الفيديو اللي جاي. الفيديو ديال اليوم وصلت النهايه ديالها، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا واحد شويه وتكون عجباتكم الوصفه ديال اليوم. وكيف ما ديما ما تنساونيش من الدعم ديالكم، من لي لايك اللي كيف ما كنقول ديما هما اللي كيساعدوا الفيديو انه ينتشر اكثر واكثر. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديوهات ديالي مع الاحباب والاصدقاء ديالكم، وما تنساوش كذلك تفعلوا زر الجرس باش توصلوا بالجديد ديال القناه ديالنا دائما. ودمتم بخير وعلى خير، ومع السلامه.